moins pi demi de l'équation complète sont alors les fonctions de lambda cos x plus moins 2 cosinus carré de x. Avec lambda un paramètre réel. وكما قلنا فاش يعطونا لي كونديسيون انيسيال عندك ونساوها حتى هي كنساها الصراحه فاش كنجي نحسب نيشان كنوقف هنا دونك غادي ندير y دو زيرو كندير y دو زيرو ديال هادي ماشي كندير ديال لوموجين بوحدها والبارتيكولير بوحدها كندير y دو زيرو ديال هادي كامله هي لامدا كوسينوس دو زيرو موان كوسينوس كاري دو زيرو هي لامدا موان 2 كوس زيرو راهي واحد دونك لامدا موان 2 هي موان 1 lambda moins 1 est égal à 1 يكدي بلاتي واحد الدقيقة فوالا y de 0 est égal à 1 لقينا lambda moins 1 lambda plus 1 يمكن lambda moins 1 est égal à 1 صافي خرجت لنا lambda est égal à 3 بلاتي وقيلا غلطت في شي حاجة هادي تخرج ليا lambda moins 2 est égal à 1 صافي هاديك دونك lambda غتبقى ليا هي 1 plus 2 هي 3 دونك lambda كتساوي 3 غادي نمشي لهاد ليكواسيون هادي غادي نعوضها دونك y g est égal à moins 2 cos carré x plus 3 cosinus x واضحة؟ صافي نحاول نزرب لي زوطخ إلا ما فهمتوش شي حاجة قولوا نعاود المهم نعاودها آخر حاجة عندنا y دو x لقينا particulière في les conditions initiales قالك résoudre les équations différentielles suivantes عطاونا l'équation عطاونا واحد la condition initiale فاش x كتساوي 0 y de 0 كتساوي 1 sur هاد l'intervalle moins pi demi pi demi صافي كنعوض انا الاكس فين ما كانش شي اكس كتساوي 0 ندير y دو x y دو 0 est égal à 1 هاي y دو 0 est égal à 1 امبليك هادشي كامل فين ما كانت فيه شي اكس كنعوض بالزيرو كنلقى لامدا est égal à لامدا كنلقى لامدا موان 2 est égal à 1 y دو 0 عطاتني هي لامدا موان 2 est égal à 1 دونك لامدا كتساوي 3 أو السؤال الثاني هو عطاك نيت قالك on pourra chercher une solution particulière sous la forme d'un polynôme كيفاش هادي فاش بديت نخدمها خدمتها بالام في سي وبيان سور خرج لي شي تخربيقات وحمقاتني دونك فاش شفت لا كوريكسيون شفتو داير لا سوليوشن بارتيكولير خداها من الاول سو فورم دو بولينوم ما دار فارياسيون كونستون حتى حاجه دونك حسب هذا كتب لينا هادشي درنا ليكواسيون هوموجين حسبناها درنا هادي جبناها لهنا غتولي لي x plus 1 فاكتور y prime est également xy حنايا كنقلبوا على y prime sur x دونك كنبقى ندير داك جوج الطرفين بجوج الوسطين كنهبط بحال هادي كنهبطها لتحت وهادي كنطلعها الفوق المهم خاص هادي تخرج ليا هادي خاصها تخرج ليا صافي بدينا كنخرجوا لقينا ln دو y بلوتو نبدا من هنا الانتيغرال ديال هادشي شنو هو دونك 1 plus x
moins x sur 1 plus x. شنو كتساوي؟ أنا البروف شنو بغا يدير مثلا 1 plus x بلاتي دونك حاولنا نديرو داكشي اللي في البسط نديروه بحال المقام باش نختازلو يعطينا واحد. سي بون دونك ها هو شنو دار هنا دار موان إكس موان 1 بلس 1 زاد واحد ونقص واحد ما دار والو دونك هادي راه هي موان فاكتور إكس بلس 1 اللي في التحت بلس 1 سور هادشي دونك هي غنختزل بها الفوق تعطيني موان 1 بلس 1 سور 1 بلس إكس. واخا داكشي مضروب في لي كونستانت شنو اللي مضروب في لي كونستانت؟ دابا قبيلة ملي كنا كنهضروا على فوقاش غنعملو إيكغيك بي كتساوي لي ديك الإكسبرسيون ديال الصعوبة قلنا أنه خصها تكون ديك إيكغيك تكون مضروبة في لي كونستانت وعطيتيني مثال ديال ليكزارسيس دابا حنا هنايا إيكغيك ماشي مضروبة في لي كونستانت مضروبة في إكس وإيكغيك بريم حتى هي مضروبة في إكس دابا هو عطاك لا ميثود فهمتي دابا حنايا مقولناش حتى تكون مضروبة في لي كونستانت عاد نديرو البولينوم غادي نديرو البولينوم حيت غادي يسهل علينا فهمتي فاش كتكون مضروبة في لي كونستانت غادي تخرج لينا ولكن في داك ليكزارسيس 2 فاش قلت لك كانت مضروبة على كانت مقسومة على إكس ما تخرجش لينا إلا درنا بلا ميثود دو بولينوم سينو إلا بغيتي تجربيها وشوفي واش تخرج لك فهمتي هنايا أصلا عطاك أنا حاولت نخدمها بالفارياسيون دو كونستانت وما خرجتليش هنايا عطاك قالك on pourra rechercher une solution particulière sous la forme d'un polynôme دونك بما هو أنه عطاك لا ميثود اللي تخدمي بها دونك تخدمي بها خصكي تجربي وتشوفي اللي غيسلك داكشي اللي كاين 11%. ما تخافيش أصلا غادي يحط لينا شي حاجة اللي شوفي نقول واحد الحاجة دابا فاش غادي تبقاي تخدمي بزاف ديال غتخدمي غير التيدي كاع غير التيدي تخدمي غتعرفي كل مرة شنو خصكي ديري دابا لا ميثود فارياسيون دو كونستانت ها البيسي واحد شوية تطفى المهم اش كنت كنقولك لا ميثود فارياسيون دو كونستانت تخدمي بها إلا ما خرجتلكش شوفي ميثود وحداخرى مش بالسؤال ديال سهيلة واحد السؤال تhéorème de superposition نقدرو نكتبوها على des équations كنظن وقيلا غير الدوزيام أوردر كنظن المهم الدوزيام أوردر راه كاينين هنايا جو بونس با الصراحة معرفتش منقدرش نقولك دابا هنايا إلا جيتي ديري التhéorème de superposition غتبقاي تحسبي هادي إيتيغال إكس وهادي بوحدها وهادي إيتيغال موان إكس بوحدها وهادي إيتيغال أن بوحدها غتخرج زعما فهمتي طويلة بزاف ميمكنش كديريها طه التhéorème de superposition شناهو هو كيكون عندك غادي نشوفوهم عاد تفكرت التhéorème de superposition خصنا نديروه مثلا عندي واحد ليكواسيون كتساوي مثلا x au carré plus سينوس شي حاجة ما نقدرش ندير ميثود فارياسيون دو كونستانت غادي صعيبة ما نقدرش ندير بولينوم يعني عندي واحد البولينوم بلس واحد السينوس فهمتي دونك غادي تحسب هادي بوحدها إيتيغال x au carré غتحسب ليها لي زيكواسيون ديالها y بي ديالها يعني عاد غادي دير هادي إيتيغال هاديك السينوس وغادي تحسب غادي دير بلس راه ميم شوز سوبربوزيسيون بحال داكشي الإلكتروسينيتيك كتحسب كل وحدة بوحدها كيما كنا كنديرو في داك الجينيراتور كتحسبو بوحدو الإي ديالو الطونسيون ديالو بوحدها و كتباسيفي لاخر تلقى كدير الطونسيون الأخرى وكدير بلس كتجمعهم كاملين